باش تعرف الخبرة ديال الحسن الثاني. ودازت واحد المدة والقرطاس ما بغاش يحبس، نايضه في القصر. وشوية المذبوح قال الملك يلاه معايا عند عبابو باش نتفاوضوا معاه. هنا الملك الحسن الثاني رفض رفض تام، قال له انا ما نمشيش عند عسكري تحت الامره ديالي، هو يجي عندي يتفاوض معايا. قال ليه سير عنده انت وجيبه. وهنا الملك الحسن الثاني اللي غيستعمل واحد المقوله: اللهم اضرب الظالمين بالظالمين واخرجنا منهم سالمين. داكشي اللي دار المذبوح، مشى عند عبابو، وهنا غيطرا واحد ال plan ما بين عبابو والمذبوح. اول حاجة غادي يقولها المذبوح لعبابو هي اتفقنا ان هاد الانقلاب يكون سلمي، لا دم لا قرطاس، شنو هاد الروينه اللي درتي يا عبابو؟ عبابو جاوب المذبوح ما عندي ما ندير، اللي طرا طرا، جيب الملك ناخذ منه التنازل ونمشيو بحالنا ونساليو هاد الروينه كامله. المذبوح قال ليه الملك ما بغاش يجي معايا، اجي معايا انت عند الملك ورا التنازل في جيبي مضمون وما تخافش، غادي نمشيو عنده.